معكم الاخوان. الوغ غنكملو الكور ديالنا ديال لي سباس فيكتوريال. اخر حاجه توقفنا فيها هي لي سوز سباس فيكتوريال. هضرنا على لي سباس هضرنا على لي سباس فيكتوريال. شنو قلنا لي سباس فيكتوريال خاصو يفيريفي لنا 8 هاد لي كريتير. 8 هاد لي كريتير كل واحد شحال كيحسب، كاين اللي كيحسب 4، كاين اللي كيختار 4 في 4. المهم هما 8 هاد لي كريتير. بلا ما نعاودوهم دوك لي كريتير، الوغ او لاديسيون لوا د كومبوزيسيون انترن اللي هو بليس عنده 4 هاد لي كريتير، يعني هذا هو جروب كوميتاتيف، خاص يكون جروب كوميتاتيف. الوغ واحد فوا اكس تيكالا اكس، عندنا الفا بلس بيتا فوا اكس تيكالا الفا اكس بلس بيتا فوا اكس، عندنا الفا فوا اكس بلس ايكغيك تيكالا الفا اكس بلس بي بلس الفا ايكغيك. المهم بلا ما نعاود لك لي كريتير كاملين، هادوما هذا في 4 ديال الكريتير. هذا الكريتير خامس سادس سابع ثامن هو لاسوسياتيفيتي ديال الملتيبليكاسيون اكسترن. الفا فوا بيتا فوا اكس تيكالا الفا فوا بيتا فوا اكس. الو دابا حنا شوف سالينا حنا مع لي سباس فيكتوريال وسالينا مع لي سوز سباس فيكتوريال. قلنا اخر حاجه وقفنا فيها هي لي سوز سباس فيكتوريال. لقينا بلي لي سباس فيكتوريال مثلا الا كان عندنا هو ثاني سباس فيكتوريال. الو باش يبان لكم مزيان، الو قلنا الا كان سي إذن espace vectoriel on dit que f كنقولوا ان f هو إذن sous-espace vectoriel de E si et seulement si. متى كتكون عندنا f هو sous-espace vectoriel de E si et seulement si كيتحقق لنا هاد لو كريتير كيل كو سوا alpha bêta appartient à R et qu'il que soit X, Y appartient à F. كنلقاو بلي alpha X plus bêta Y appartient à F. يعني لوجيكمون، يعني باش تفهمها بالمنطق، يعني باش نقولوا ان F هو سوز سباس فيكتوريال خاص جبنا منه واحد X جبنا منه Y، الكومبينيزون لينيير ديال X و Y خاصنا نلقاو كتنتمي ل F. مفهوم؟ يعني كاين كو سوا الفا اي عدد جبناه في ار ضربناه في ديك الفيكتور الاولى بليس بيتا في الفيكتور الثاني غنلقاو ابارتينا اف. ما غاديش نلقاو شي حاجه ما لقيناش ابارتينا اف سي با نو با ان سوز سباس فيكتوريال. غادي ندير لكم لي زابليكاسيون باش تفهموا مزيان. مفهوم؟ وقلنا اسباس فيكتوريال ضروري اول حاجه بعدا الا طرح عليك السؤال واش هذا اسباس فيكتوريال او با، اول حاجه خاصك تشوف لو في واش زيرو ابارتين، واش زيرو دو اف واش كاينه واحد زيرو واش ابارتين ابارتيان اف واش كاينه فيه لو فيكتوريال. الا ما كانش لو فيكتوريال راه با ان اسباس فيكتوريال. علاش لو فيكتوريال؟ حيت قلنا اول حاجه باش يكون بعدا اسباس فيكتوريال خاص يكون فيه شنو خاص يكون جروب كوميتاتيف. وشنا هي جروب كوميتاتيف؟ يعني او بليس جروب كوميتاتيف. الا كان بليس اسوسياتيف كوميتاتيف ادمي ان اليمون نوتر. وشنا هو اليمون نوتر بور لاديسيون؟ هو لو فيكتوريال. يعني ضروري خاص تكون فيه 0 يعني هذا في ليسباس فيكتوريال. علاش في سوز سباس فيكتوريال حتى هو خاص تكون فيه 0 كتنتمي لاف؟ علاش؟ حيت قلنا كيل كو سوا الفا ابارتيان ار، كيل كو سوا الفا ابارتيان ار. يعني باغ اكزومبل نتا جبتي لي واحد ليسباس فيكتوريال اف مثلا، نعتبروا هذا سوز سباس فيكتوريال ما فيهش ما فيهش كاع ما فيهش زيرو، ما فيهش لو فيكتور زيرو كاع ما فيه. مزيان، فاش غادي نبغيو نطبقوا هاد الكريتير غادي نجبدو اكس ابارتيان اف غادي نضربوها في واحد الفا اكس ابارتيان نضربوها في واحد الفا. نعتبروا هاد الفا حنا كي حيت قلنا كي سوا الفا ابارتيان ار نعتبروا هاد الفا تيكالا زيرو. الوغ واش زيرو فوا اكس شنو غيعطينا؟ غادي يعطينا زيرو نورمالمون، ماشي زيرو غيعطينا لو فيكتور زيرو زيرو دو ولكن واش هاد زيرو واش ابارتيان اف؟
الا ما كانش ابارتيان راه با سوز اسباس فيكتوريال. يعني داكشي اش قلت لكم، شوف سوا ليسباس فيكتوريال ولا سوز اسباس فيكتوريال ضروري خاص تكون فيهم زيرو، هي الاولى، اول كريتير خاصو يتحقق. مفهوم؟ الوغ ممكن لينا نجينيراليزيو هاد القضيه هادي اللي قلنا، هاد كيلكو سوا الفا بيتا ابارتيان اكس، يعني هادي الفا اكس بلس بيتا ايكغيك ابارتيان اف، ممكن نديرو لها واحد الجينيراليزاسيون اللي كتسمى كومبينيزيون لينيير. يعني كيلكو سوا باش نقولوا ان اف اون دي كو اف est un sous-espace vectoriel de E si quel que soit alpha 1, alpha 2, alpha 3 tel alpha n tel que n appartient à n étoile يعني n تخالف صفر et quel que soit x1 x2 x3 tel xn خاص يكون عندنا لو كريتير سويفون. شنو هو لو كريتير؟ هو الفا 1 اكس 1 بليس الفا 2 اكس 2 بليس تال بليس الفا ان اكس ان. خاص هاد الكومبينيزون كامله شنو غادي نلقاو؟ هاد كيلكو سوا اكس 1 اكس 2 يعني ابارتيان ا اف. هاد الكومبينيزون لينيير الفا 1 اكس 3 حتى هي خاص تكون ابارتيان ا اف، خاص يتحقق لنا هاد الكريتير. هاد الكتابه شنو كتسمى؟ غادي نسميو واحد اكس هكا تيكالا alpha 1 x1 plus alpha 2 x2 plus alpha n xn. وندي هاد الكتابه شنو كتسمى؟ هادي ممكن نكتبوها تلك بهاد لي كريتير لا سوم دو i تيغال 1 jusqu'à n دو alpha i x i. فهمتوا؟ يعني شنو هي هادي؟ لا سوم دو i allant de 1 jusqu'à n دو alpha x i، يعني allant de 1 يعني هاد القيم ديال i كتاخد من 1 حتى n، يعني الفا 1 x 1 ها هي خدات القيمه الاولى، هاد لا سوم اش كتعني؟ يعني بلس، غتاخدو القيمه الثانيه الفا 2 x 2 بلس حتى بلس اخر قيمه غادي ياخدوها الفا n x n. هادي هي لا سوم. وكاينه الملتيبليكاسيون هي هادي دو اي تيغالا 1 جيسكا ان. دابا هي راه مكانش عندنا في الكور ولكن مزيان تعرفوها. لو برودوي دو اي الون دو 1 جيسكا ان دو الفا اي اكس اي اشنو كتساوي؟ القيمه الاولى هي الفا 1 اكس 1، هذا هو لو برودوي دونك فوا الفا 2 اكس 2 فوا الفا 3 اكس 3 جيسكا الفا ان اكس ان. مفهوم؟ يعني هاد الكتابه دابا هادي هي اللي كتهمنا دابا حنايا، اكس تيغال الفا 1 اكس 1 بلس الفا 2 اكس 2 بلس جيسكا الفا ان اكس ان. كتكتب بهاد لي كريتير شنو كتسمى اكس؟ كنقولو اون دي كو اكس اي لا كومبينيزون لينيير اي لا كومبينيزون كتسمى كومبينيزون لينيير دو x1 x2 حتى xn. كنقولوا ان x راه هو لا كومبينيزون لينيير ديال هاد لي زيكس اي، وهاد لي سكالير الفا 1 الفا 2 حتى الفا ان كيتسماو الفا 1 الفا 2 حتى الفا ان كيتسمى لي كوفيسيون لي كوفيسيون لي كوفيسيون دو لا كومبينيزون لينيير دو لا كومبينيزون لينيير. مفهوم؟ يعني شنو كنقولوا دابا في هاد الحاله؟ كنقولوا ان quel que soit xi appartient à f et quel que soit alpha i appartient à r. il خاصو يتحقق لنا لو كريتير سويفون alpha i xi la somme de i allant de 1 jusqu'à n appartient à h à f. يعني باش نقولوا ان f سوز اسباس فيكتوريال. مفهوم؟ غادي نعطيكم دي زيكزومبل باش تفهموا مزيان. غادي نعطيكم واحد ليكزومبل حيت انا جيمغي بيان انا نبقى نعطيكم دي زيكزومبل، ما نبقاش غادي غير في الكور ديريكت حيت باش تفهموا، حيت اي حاجه خاصكم تفهموها. الوغ دابا غادي نديرو لي زابليكاسيون، غادي نديرو لي زابليكاسيون تطبيقات لي زابليكاسيون دي سوز اسباس فيكتوريال.
غنديرو لي زابليكاسيون ديال سو سباس فيكتوريال. اول حاجه غنعطيكم واحد لا كيسيون الاولى، غنعتبر واحد او 1، غنعتبرو او 1 تلك شنو كيساوي لنا او 1 تلك اكس y z appartient à r أس 3. دونك دائما اكس y z فاش كناخد ثلاثه لي كوفيسيون اكس y z يعني اوتوماتيكمون appartient à r 3 واحد لي فيكتور دون 3 ديمونسيون. 3x par exemple moins 7y تيغال z. واش هذا سوزي سباس فيكتوريال ولا لا؟ واش هذا اسكو E1 est un sous-espace vectoriel. الوغ غادي نشوفو لي كونديسيون ديالنا كو سوا ممكن نخدمو بجوج لي كريتير. نخدمو حنا بلو كريتير الاول، خاص كيل كو سوا اكس ابارتيان او 1 خاص تكون عندنا y ابارتيان او 1 خاص يكون عندنا لو كريتير الاول شنو هو x بلس y ابارتيان او 1. لو كريتير الثاني كيل كو سوا الفا ابارتيان ا r et quel que soit x appartient à E1 خاص يتحقق لنا هاد الكونديسيون الثاني هو الفا و اكس appartient à E1. يعني اي كومبينيزون لينيير لقينا ما خاصناش نخرجو على هاد E1 هذا، يعني x بلس y خاصنا نلقاو في E1 و الفا اكس خاصنا نلقاوها في E1. الو غادي نشوفو هذا ناخدو x supposons que x خديناه appartient à E1 tel que x عنده x1 y1 z1. alors qu'est-ce que ça veut dire x appartient à 1؟ alors il faut alors هاد x كيحقق لينا هاد المعادله هادي. alors 3x1 moins 7y1 تيغال z1. ياك on considère y appartient à 1 tel que y عنده x2 y2 z2. alors هاد y appartient à E1 qu'est-ce que ça veut dire؟ يعني كيحقق لنا هاد المعادله هادي، يعني 3x2 moins 7y2 تيغال z2. alors غادي نشوفو واش x بلس y واش appartient à E1. x بلس y شناهي؟ x بلس y شناهي؟ x بلس y هي هادي هي x1 بلس x2 y1 بلس y2 z1 بلس z2. غادي نشوفوا واش غيحقق لينا حتى هو هاد المعادله. يعني ما غاديش نمشيو نعوضو هنا، الا مشينا عوضنا هنا دونك اكس بلس y راه ابارتيان او 1 ما خاصناش نعوضو، حيت اون فوا تعوض هذا في هنا الوغ هاد اكس بلس y ابارتيان او 1. حنا لا حنا كنقلو بغينا نلقاو واش فعلا واش هاد اكس بلس y واش ابارتيان هذا، واش فعلا واش ابارتيان، ماشي غنمشيو نعوضو. الوغ باش غادي نبرهنو غنبداو من هادي، غادي نديرو لي سيفي انا نديرو هادي بليس هذا شنو غنلقاو 3 عامل لي اكس 1 بلس اكس 2. فاش غنديرو هادي كامله بليس هادي بليس ولا موان 7 y1 بلس y2 شحال كتساوي هادي بليس هادي z1 بلس z2. اشنو كيعني هادشي؟ دابا حنا جمعنا غير هذا بليس هذا، شنو لقينا بلي 3 هادي ناقص هذا اشنو كتعني؟ يعني 3 هذا غادي نعتبروه اكس ناقص 7 y تيكالا واحد زد. ياك هاد اكس 1 بلس اكس 2 هي اكس y 1 بلس y 2 هي y زد 1 بلس z 2 هي زد. الوغ لقينا بلي هاد اكس بلس اكس 1 y بلس y 1 زد بلس اكس زد راه كيحققوا لينا هذا. الوغ كيحققوا لينا هاد لا كونديسيون. الوغ اكس بلس اكس 1 y بلس y 1 زد بلس زد 1 راه ابارتيان اف. دونك هاد اكس y زد اكس y زد اللي هو اكس بلس اكس 1 y بلس y 1 لا y1 بلس y2 x1 بلس x2 y1 بلس y2 z1 بلس z2 اش كيعني ابارتيان ا e1. يعني انطلقنا من x ابارتيان e1 y ابارتيان e1 درنا لا سوم ديالهم لقينا حتى هي ابارتيان e1. يعني هو الكونديسيون الاول تحقق. غنشوفوا الكونديسيون الثاني هو هذا كيلكو سوا الفا ابارتيان ار واش الفا فوا اكس واش غنلقاو حتى هي ابارتيان e1. عندنا 3 زيكس ناقص 7 y تيكالا زد نعتبر x1 y1 z1 تلك دونك هاد x1 y1 z1 شناهي ابارتيان e1. غنضربو في لامدا. فاش غنضربو في لامدا غنلقاو لامدا غنضربوها في 3 هنا 3 x1 ناقص
7 إكغيك أن نضربو لامدا عاوتاني في زد أن. اشنو كتعني هادي؟ يعني 3 لامدا إكس أن ناقص 7 لامدا إكغيك أن تيكال لامدا زد أن. اشنو كتعني؟ أن لامدا إكس أن لامدا إكغيك أن و لامدا زد أن هادي راه واحد لو فيكتور كي أبارتيان أو أن. وشنا هي هادي؟ هي لامدا إكس أن إكس دو إكغيك أن زد أن. لامدا يعني هاد لامدا أبارتيان أو أن. الوغ هو الكريتير الثاني، هو الكريتير الاول بقينا في الكريتير الثاني. الوغ او ان هي ان سوز اسباس فيكتوريال. الوغ دائما شوف نسيت ما قلتهاش لكم في هاد لابليكاسيون الاولى، دائما قبل ما نبرهنوا على او ان واش سوز اسباس فيكتوريال ولا لا، غادي نشوفوا لو فيكتورين، غادي نشوفوا 0 0 0 واش ابارتيان او ان. الا عوضنا اكس بزيرو وعوضنا ايكغيك بزيرو اش غنلقاو زد زيرو، يعني 0 0 ابارتيان او ان. عاد خاصنا نبداو، يعني دائما غنبداو بهاد الكونديسيون، حيت اي سوز اسباس فيكتوريال خاص تكون فيه لو فيكتورين. الوغ دابا غادي ندير لكم واحد لابليكاسيون الثانيه باش نفهمو مزيان. نعطيكم واحد الكونتر اكزومبل. الوغ غادي نعتبرو او 2، نعتبرو واحد او 2 تيكالا، نعتبرو 3 ديمونسيون حتى هي اكس ايكغيك زد تيلكو نديرو اكس او كاري موان زد او كاري تيكالا زيرو. الوغ خاصنا نديمونطريو بلي واش هذا اذا سوز اسباس فيكتوريال دو ار واش 3 ولا لا، واش سباس فيكتوريال. اول حاجه غادي نشوفوا لو فيكتوريال، غادي نشوفوا 0 0 0. الا عوضنا 0 اكس وعوضنا 0 بزد ايكغيك اصلا ما كايناش، دونك 0 0 0 شنو غنلقاو 0. الوغ الا كانت 0 اكس راه زد اوتوماتيكمون راه كتساوي 0. الوغ شنو كنلقاو ان هاد لو فيكتوريال ابارتيان. ها هو الكونديسيون الاول تحقق. دابا غادي نمشيو للكريتير الثاني نشوف واش غيتحقق ولا لا. الوغ هنا اللي كان انتيليجون اوتوماتيكمون غادي يعرف بلي هذا ماشي سوز اسباس فيكتوري اوتوماتيكمون. كاين بزاف ديال الطرق، ممكن ان دير دابا هاد اكس او كاري موان زد او كاري تيكالا زيرو. اكس او كاري هي زد او كاري، الوغ اكس تيكالا زد او اكس تيكالا موان زد ياك. الوغ غادي ناخدو جوج لي فيكتور، غادي ناخدو جوج لي فيكتور. الفيكتور الاولى هي واحد زيرو ناقص واحد. هاد واحد زيرو ناقص واحد كتنتمي حيت اكس تيكالا زد، حيت اكس تيكالا موان زد هادي ابارتيان او دو. غناخدو واحد الفيكتور الثانية واحد زيرو واحد، اكس تيكالا زد، اكس تيكالا زد في هاد الحالة دونك ابارتيان او دو، يعني بجوجهم. حيت هادي راه عوضتيها هنا غتلقاها صحيحة، وهادي راه عوضتيها هنا إلا عوضتي هادي هنا واحد ناقص واحد وكره هي واحد ناقص واحد هي تيكالا زيرو، عاودت هادي هنا هي واحد ناقص واحد تيكالا زيرو، يعني هادو كاملين كينتمي. ولكن لا الصوم ديالهم غادي نشوفو واش كيتنتمي. لا الصوم ديال هادو شحال هي؟ واحد زائد واحد هي جوج، زيرو ناقص واحد زائد واحد هي زيرو. هادي واش كتنتمي ولا ما كتنتميش؟ غنعوضو اكس بزيرو بجوج هي ربعة ناقص زيرو تساوي صفر، ما يمكنش. يعني هادي n'appartient plus à E2. alors E2 n'est pas ان سوز اسباس فيكتوري. ولكن يمكن اللي غادي يقول لي اودي دابا انت الطريقه اللي درتي ما يمكنش لينا حنا نخدموا بها، حيت كيفاش ممكن غتستنتج؟ يعني واش انت غتجي للتمرين غتبان لك هاد الطريقه دابا اللي درت؟ ما يمكنش. الو خاصنا تكون عندنا واحد الطريقه ديما هي اللي غنبقاو ديما نخدموا بها. الو الطريقه اللي غنبقاو ديما نخدموا بها هي ديك اللي كنا ديجا درنا، يعني اكس او كاري موان زد او كاري تيكال زيرو. هذا هو الكونديسيون ياك، اكس ايكغيك زد. هذه هي او دو ديالنا. الوغ نديرو هاد القضيه باش نتفاهمو. سيبوزون شدينا واحد اكس ان كيبان لكم هيك اكس ان فيه اكس ان ايكغيك ان زد ان، وخدينا اكس دو فيه اكس دو ايكغيك دو زد دو. الوغ هاد اكس ان و اكس دو ابارتيان او دو. شناهي اكس ان و اكس دو ابارتيان او دو؟ الوغ خاصهم يفيريفيو لينا هاد ليكواسيون. الوغ اكس ان او كاري موان زد ان او كاري تيكال زيرو او اكس دو او كاري موان زد دو او كاري تيكال زيرو ياك. الوغ غادي نشوفو واش اكس ان بليس اكس دو يعني اكس ان بليس اكس دو ايكغيك ان بليس ايكغيك دو زد ان بليس زد دو واش ابارتيان او دو ياك. غنشوفو واش ابارتيان. الوغ فاش غادي نزيدو هادي نجمعو هادي زائد هادي شنو غنلقاو؟
غنلقاو إكس أن بليس إكس دو، إكس أن أو كاري بليس إكس دو أو كاري ناقص زد أن أو كاري بليس زد دو أو كاري تيكالا زيرو. غادي نشوفو هادي واش كتنتمي، هادي غادي نعوضوها هنا نشوفو واش فعلا واش كتنتمي. الو غادي نعوضوها هنا، اشنو غادي نلقاو؟ غنلقاو إكس أن بليس إكس دو يعني إكس أن بليس إكس دو الكل كاري ناقص زد أن بليس زد دو الكل كاري. غنشوفو واش غتساوي زيرو ولا لا، غنشوفو واش غتساوي زيرو. الوغ تيكالا إكس أن أو كاري بليس إكس دو أو كاري بليس دوز إكس أن إكس دو بليس موان زد أن أو كاري بليس زد دو أو كاري بليس دو زد أن زد دو ياك. الوغ شنو كتساوي لنا؟ هاد كتساوي لنا إكس أن أو كاري بليس إكس دو أو كاري بليس دوز إكس أن إكس دو موان زد أن أو كاري. هاد إكس أن بليس إكس دو الكل أو كاري موان زد أن بليس زد دو الكل أو كاري هادي كتساوي لنا زيرو ياك. الوغ هاد دو غتبقى لنا دو إكس أن إكس دو بليس دو زد أن زد دو هادي تبقى لي في صفر. الوغ هادي n'appartient pas à E2. Alors, هاد E2 n'est pas un sous-espace vectoriel. Alors دابا درناها بجوج طرق مختلفة. الوغ غادي ندير لكم واحد تروازيام اكزومبل باغ اكزومبل، نديرو غير واحد تروازيام اكزومبل باش نفهمو مزيان. غنعتبرو حتى هو R3 نشوفو واش سوسباس فيكتوريال. نعتبرو X Y Z appartient à R أس 3. غنعتبرو واش X بليس Y موان Z تيكالا X بليس Y واش هدا X بليس Y تيكالا زيرو. واش هدا سوز اسباس فيكتوريال دو R أس 3. الو غادي نبداو دائما الكريتير ديالنا، غادي نشوفو لو فيكتوريال. غادي نشوفو لو فيكتوريال زيرو دو R أس 3 شناهي؟ هي زيرو زيرو زيرو. إلا عاودنا إكس بزيرو عاودنا إكس بإيكغيك بزيرو أشنو غنلقاو؟ غنلقاو زد تيكالا زيرو. ألوغ أبارتيان غادي نعتبروها هي أو تروا. ألوغ أبارتيان أو تروا، هدا الكونديسيون الأول تحقق. ألوغ غادي نجيو نشوفو لي كريتير ديالنا. ألوغ غادي نعتبرو سيبوزون نعتبرو إكس هو عندو إكس أن، هذا إكس أن عندو إكس أن إيكغيك أن زد أن، و إكس دو عندو إكس دو إيكغيك دو زد دو. هاد جوج أبارتيان أ أو تروا. كيسكو سافو دير أبارتيان أو تروا؟ يعني كيفيريفيو هاد ليكواسيون، يعني إكس أن بليس إيكغيك أن موان زد أن تيكالا إكس أن بليس إيكغيك أن بليس زد أن تيكالا زيرو. هادي سافو دير إكس أن أبارتيان أ أو تروا. x2 plus y2 moins z2 égale à x2 plus y2 plus z2 égale à 0. Ça veut dire x2 appartient à E3 ياك. غادي نديرو il suffit أننا نجمعو هادي بليس هادا. شنو غنلقاو؟ x1 plus x2 plus y1 plus y2 moins z1 plus z2 اش كيساوي؟ كيساوي لنا x1 plus x2 plus y1 plus y2 plus z1 plus z2. الوغ يكفي اننا نعتبرو هاد x1 plus x2 هي x، y1 plus y2 هي y، z1 plus z2 هي z. الوغ اش غنلقاو؟ نلقاو غروند x plus غروند y plus غروند موان غروند z. شحال كتساوي؟ كتساوي هذا x y1 هي y هذا z. alors شحال نلقاوها؟ تساوي x plus y plus z تيكالا زيرو. alors le vecteur اللي عندها لي كوردوني x y z appartient à O3. وشنو هي هاد الفيكتور غادي اللي x y z هي x1 plus x2 y1 plus y2 z1 plus z2. وشنو هي هادي؟ هي x plus y. alors لقينا بلي x plus y هي هادي هي appartient à O3. يعني هاد الكريتير الاول تحقق، جبنا اكس ان و اكس 2 ابارتين او 3 لقينا لا سوم ديالهم ابارتين او 3. غادي نشوفوا دابا الفا فوا اكس ان. الو بلا ما نبقاو نعوض هادشي راه غيبان.
اوتوماتيكمون ما كاين تشوف الا بانش لك شي او كاري الا بانت لك او كاري ولا اوسترا ولا شي حاجه ما غتكونش شي سباس فيكتوري، ولكن الا بانت لك هكا سامبل لي كوفيسيون هكا عاديين راه باينه ان غتضرب الفا هنايا، يعني هي الفا فوا اكس بليس الفا فوا ايكغيك مو الفا فوا زد الفا فوا اكس، يعني الفا فوا اكس الفا فوا ايكغيك و الفا فوا زد راه ابارتيان او 3، يعني الفا فوا اكس ايكغيك زد راه ابارتيان او 3، يعني لي كونديسيون ديالنا بجوج تحققوا. مفهوم؟ الوغ دابا غادي نحاولوا نافونسيو شويه باش نشوفوا واش نتوما فهمتوا. الوغ دابا غادي نشوفوا، شوف دابا هنا خاصك تحبس الفيديو وغتجاوب على هذا السؤال بوحدك، الا جاوبتي عليه راك فهمتي، ما جاوبتيش عليه راه ما فهمتيش. او 2 غنعتبرو او 2 تيكالا مثلا اف واحد لا فونكسيون لي ابارتيان à l'ensemble des fonctions de R laquelle R f de 1 est égal à 0. واش هذا est un espace est un sous-espace vectoriel؟ واش هذا واش sous-espace vectoriel ولا لا؟ هذا خاصكم تجاوبوا عليه. وغنعتبر واحد او 3 اللي غادي نعتبروها حتى هي f appartient à l'ensemble des fonctions de R فاقل R، نعتبرو f de 0 تيكال à 1. واش هذا est un sous-espace vectoriel؟ الوغ هاد جوج لي كيسيون بغيتكم نتوما تجاوبوا عليهم بلا ما نجاوب عليهم انا. الوغ الا ما كنتو جاوبتوا عليهم راه خاصكم تمشيو تعاودوا ترجعوا لكم دوك لي فيديوهات الاولين خاصكم تعاودوهم. الوغ هاد جوج لي فونكسيون هاد f de 1 تيكال à 0 واش est un sous-espace؟ هادي f de 1 تيكال à 0 ça veut dire la fonction c'est une fonction constante كتسمى fonction constante يعني ثابته ماشي كرواسون ماشي ديكرواسون fonction constante. وهادي حتى هي c'est une fonction constante. مفهوم؟ هاد جوج لي فونكسيون كونستانت. هادي عندنا f تيكال à 0 appartient à E2 ياك f تيكال à 0 appartient à E2 حيت f de 1 تيكال à 0 يعني f لا فونكسيون اللي تيكال à 0 راه appartient à E2 يعني كاينه لا فونكسيون نيل، يعني لا فونكسيون نيل appartient à E2 يعني هاد الشرط متحقق، يعني هذا سي ان اسباس فيكتوريال سي ان سوز اسباس فيكتوريال. حيت قلت لك كما قلت لكم سوز اسباس فيكتوريال شنو هو؟ هو اول كريتير خاص تكون كينتمي ليه زيرو، هنا زيرو كينتمي حيت اف دو 1 تيكال زيرو يعني لا فونكسيون تيكال زيرو يعني كاينه لا فونكسيون اللي هي نول. الوغ هذا سي ان سوز اسباس فيكتوريال. باغ كونطخ هنا اف دو زيرو تيكال 1 يعني اف ديفيرون دو زيرو عمرها كتساوي زيرو، هنا اف دائما كتساوي زيرو، هنا اف ديفيرون دائما زيرو. الوغ ما كايناش لا فونكسيون نيل ابارتيان او 3، il n'existe pas la fonction appartenant au 3. Le 3 n'est pas un sous-espace vectoriel. Alors باش تفهموا الاخوان واحد القضيه، شوف عرفتي زيرو نعتبر لكم 0 دو ار اس 3 نعتبر لكم هذه هي او، راه هذا راه سي ان سوز-اسباس سي ان سوز-اسباس فيكتوريال دو ار 3، راه هذا راه واحد سوز-اسباس فيكتوريال دو ار 3. و 0 دو ار كاري راه سي ان سوز-اسباس فيكتوريال دو ار كاري، و 0 دو ار راه سي ان سوز-اسباس فيكتوريال دو ار. علاش؟ حيت كيحقق لنا دوك لي كريتير. علاش؟ اولا زيرو كتنتمي، اول كريتير الاول. الكريتير الثاني كيل كو سوا اكس ابارتيان او الفا و اكس ابارتيان او، يجبد لي اي اكس ابارتيان او اكس هادي ما فيها غير زيرو، يعني الا كان زيرو ابارتيان كيل كو سوا الفا الا ضربتيه في اكس اي الفا كيما بغيتي ضربتيه في زيرو شحال يعطيك زيرو، يعني حتى هي ابارتيان او. يعني هو الكريتير الاول تحقق. الكريتير الثاني اكس بلس ايكغيك ابارتيان او، عندنا زيرو و ايكغيك نطرا زيرو، اكس بلس ايكغيك تيكالا زيرو، زيرو ابارتيان او يعني زيرو راه سي ان سوز اسباس فيكتوريال دو ار 3. دائما زيرو كيتسمى لو بلي بوتيت اسباس فيكتوريال، كيتسمى سوز اسباس فيكتوريال تريفيال، كيتسمى زيرو هو لو بلي بوتيت سوز اسباس فيكتوريال، هو اصغر سوز اسباس فيكتوريال كيتسمى سوز اسباس تريفيال هو زيرو. الوغ الا اعتبرنا الاخوان ار واش سي ان سوز اسباس فيكتوريال ولا لا؟ ار فيه زيرو واحد جوج ثلاثة في هاد لي فيكتور في هاد لي نومبر، واش سوز اسباس فيكتوريال ولا؟ يعني كيلكو سوا اكس ابارتيان ار و كيلكو سوا ايكغيك ابارتيان ار، اكس بلس ايكغيك ابارتيان ار، ها هو الكونديسيون الاول تحقق. كيلكو سوا الفا ابارتيان ار
وكل كو سوا اكس ابارتيان ا ار، الفا فوا اكس ابارتيان ا ار، الفا فوا اكس ابارتيان ا ار. هادو هو الكونديسيون تاع يعني ار راه سي ان سوز اسباس فيكتوريال. غنشوفو ار كاري، شوف غنشوفو دابا ار كاري. ار كاري يعني ار كاري هو هاد لو بلون، هذا لاكس دي زيكس، هذا لاكس دي زيكريك. يعني اي فيكتور كيل كو سوا اكس ابارتيان ا ار كاري، يعني اي فيكتور جبدناها هاد في نعتبروها هكا اكس ان كيل كو سوا اكس ان بارتيان ار كاري، و كيل كو سوا ايكغيك ان، هادي ايكغيك ان بارتيان ار كاري، اكس ان بليس ايكغيك ان غادي نلقاو واحد لو فيكتور لي ابارتيان ار كاري، و كيل كو سوا الفا ابارتيان ار، الفا فوا اكس كيعطينا الفا فوا اكس كان عدد موجب غيعطينا واحد الفيكتور، لا تجي كان عدد سالب يعطينا فيكتور، يعني حتى هي ابارتيان هاد لو بلون. يعني ار كاري سي ان سوسي سباس فيكتوريال. مفهوم؟ دابا راه خاص هاد السباس فيكتوريال تحيدوها باش نافونسيو، راه باقي عندنا ما يدار في هاد الكود ديال السباس فيكتوريال. باقي عندنا لينيون يعني التقاطع ديال الاتحاد ديال جوج سباس فيكتور ديال دو سباس فيكتوريال، واش هو اسباس فيكتوريال. عندنا لانتيرسيكسيون ديال دو سباس فيكتوريال، واش كان واش تا واش سباس فيكتوريال ولا لا. عندنا بزاف عاد خاصنا نشوفوا لا فامي لي فامي ليبر ولي فامي جينيراتريس. مفهوم؟